بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم البنات إن شاء الله الرحمن الرحيم جبت لكم واحد الوصفة ساهلة ماهلة وموجودة في أي بيت. يعني ما تقولوش ليا باللي البصلة راه ما كايناش حتى في شي دار. وهاد البصلة الفوائد ديالها مهمة بزاف، اقسم بالله يا البنات الا جربتها وربي عليا شاهد جربتها كان فيا المهم كنت مروحه. يعني ما نقولش لكم واحد تقريبا شي سيمانه وانا مروحه، والصوت ديالي مشى، يعني تقريبا الصوت امشى. يعني كنهضر غير بس متول كحه تتخليني حتى الليل، بالاخص الليل. يعني ما نعاودش لكم الناس اللي كتشدوا كيشدوا هاد الجواده ديال الخريف راهو ما عارفين اش يطرى لهم في الكحه. يعني ما نعاودش لكم، ولكن جربت واحد الوصفه وربي شاهد عليا، ونتمنى يا ربي تجربوها. واللي عنده شي حد مريض في الدار يجربها، راه وصفه ساهله ماهله. يعني غتجيبي غير بصيله وشي تقشيرات، يعني الجوارب، وما فيها حتى شي حاجه زعما تقولوا لا غنجيب هذه ولا اسهل حاجه عندك هي شي تقشيرات باش انك تلبسيهم والبصله. وراكم عارفين الفوائد ديال البصله، يعني الحمد لله راه مذكوره في القران، والناس تاع زمان الناس ديال زمان كانوا يداووا بالبصله وبهذا الشيء ديال الاعشاب. يعني غير حنا ما بقيناش مازال متبعين هذاك الشيء ديال زمان. يعني الصراحه ما بقيناش متبعين. يعني كي قلت لكم راه كتعرفوا باللي البصله راها مهمه نزلات البرد، وفيها مضادات طبيعيه للفيروسات، وزوينه وبالنسبه للوصفه راه ماشي غير مهمه الناس اللي فيهم البرد ولا عندهم نزلات البرد، راه مزيانه حتى المهم راكم عارفين تحت القدم بلي راه تما كاينين بزاف ديال العروقه متصلين كلهم بالجسم، يعني كل عرق وفين غادي في الجسم. المهم ومزيانه للكبد، يعني كتنشط الكبد. يعني نتوما مني تقريبا غادي ديروا شي معلومات على، المهم لو بغيتوا المعلومات بزاف على البصل دخلوا اليوتيوب يعني وقلبوا على الفوائد ديال البصل، راه غتلقاو بزاف بزاف يعني غتصدموا بصح غتصدموا. وكتحتوي على حمض الفوسفوريك، يعني مهم جدا. حمض الفوسفوريك مهم للجسم، وتقريبا كتقتل الميكروبات اللي في الجلد. يعني تقريبا الا دخلتوا كي قلت لكم وقلبتوا على الفوائد ديال البصل راه غتلقاوهم بزاف، يعني بصح غتصدموا. ولا كاع نفرض مثلا ما قديتيش انك ديريها في الجوارب، وتقريبا الا كنتي من محبي البصل، زعما انا كنهضر بالضبط غير على حساب الدراري الصغار، يقدر انه يكون مريض ولا شي حاجه وما يقدش يشرب البصله. اما الا هزيتي البصله وحكيتيها، يعني البصله تكون هكا خضراء، تحكيها في الحكاكه وتعصري داك الماء ديالها، واخا تعطيك غير شي 2 ولا 3 المعالق، زيدي عليهم واحد معلقه ديال العسل يكون حر، يعني ماشي زعما داك ديال السكر ولا شي حاجه، اللي خصو يكون عسل حر. وتخلطيها وتشربيها الا كنتي تقريبا الا كنتي كتستحملي داك المهم البصله. اي واحد راه غتكون تتعجبو البصله، راه كيديروها الناس وداك الشيء وهذا، ويمكن لك تشربيها نهار. بالنسبه للدراري الصغار انا عارفه ما غاديش يستحملوا داك الماء ديالها، يشربوه مع العسل، واخا كيكون واحد المذاق زعما ما تتبانش كاع فيه ريحه البصله ملي كديري معاه العسل. ويمكن لكم ديروها للكبار، يعني الا عندكم الناس الكبار في الدار عندهم تقريبا رجليهم تيعياو، والمهم الاهل والاحباب ديالكم شي حد مريض، مهم باي الامراض. يعني تقريبا لاش انا حطيتها تما بالضبط في التحت ديال الرجل في تحت القدم، كاع الخلايا ديال الجسم. يعني تما ديك البليصه فين كتشوفوا دابا تمايا فين كنحطها انا، مهم فيها بزاف د العروق، كانت واحد البلاصه حساسه مهمه فيها بزاف د العروق متصلين بالجسم. يعني كي قلت لكم ملي غتدخلوا راه غتسمعوا دوك الفوائد ديال البصل، ومهمه بزاف حطوها تما في ديك البليصه فين حطيتها انايا. يعني درتها طرونشيات صغار وحطيتها تمايا في تحت القدم ديالي، ودرت تقاشر. يعني الا ما كنتيش ما عندكش مع التقاشر غتاخدي غير شي زيف يعني غير شي زيف ولا شي فاصمه ولا شي حاجه، المهم دوري على البصله الا ما كنتيش ما تستحمليش النعاس بالتقاشر. وبالنسبه لهاد الخطوه هذه ضروري ضروري يا البنات ويا محبي قناه سوسيه ضروري ديروها في الليل.
باش انكم تنعسوا ترتاحوا مع راسكم. يعني ما ديريهاش مثلا وتمشي تشقاي بها ولا شي حاجه، لا، خاصك ترتاحي مع راسك، تخليها حتى يعني صافي ما بقى مازال ما يدار لما يعني مغسولين الدراري تعشاو، يعني صافي كلشي تسالى صافي، ما بقاش مازال الكوزينه وهذا الشيء وهذا. غتتبيو تنعسوا غديريها ودوري عليها شي زيف كي قلت لك. الا ما بغيتيش تقاشر ما من الاحسن انك ديري تقاشر، واقسم بالله البنات الا واحد الدفء ما نعاودش لكم كيطلع معكم مع رجليكم وتبقى تما حتى الصباح. بالنسبه لهادوك الطريفات اللي بقاو المهم منين تفيقي في الصباح وداك الشيء ضروري خصك تلوحيهم، يعني ما تعاوديش تقولي بلي راه غادي تستعمليهم تاني في الليل، لا، خصك تعاودي ديري بصله واحده اخرى، يعني شي طرونشيه تاني ديال البصله واحده اخرى. وتيقوني راه فيها واحد الفوائد، انا ما نكذبش عليكم اقسم بالله لا جربتها وربي شاهد عليا، نعست بها في الليل كامل، يعني ما زعما عادي ما طرش ليا شي حاجه خايبه الحمد لله. وان شاء الله غادي نعاود نديرها تاني، يعني غير بالوصفات انكم تستحملوا، مثلا ما ديريهاش غير في النهار وتقولي لا راه ما دارتش ليا والو. وضروري الوصفات المهم بعد يومين 3 ايام، يعني انه حتى الا كنتي كتشربي الدواء ولا شي حاجه راه ضروري خصكم تصبروا 3 ايام ولا 4 ايام، يعني ماشي غير شي وحده مثلا تجربها في اللي تقول يا حق السوسيه هادشي راه ما دارش راه ما منوش راه ما خليت ما جربت، راه ضروري بنادم يصبر. يعني راه كل حاجه دقه دقه، ماشي انك مثلا ديريها صافي الغد اللي خصك تنوضي، يعني ضروري خاصك شويه ديال الصبر. المهم الوصفات اي حاجه فيها شويه ديال الصبر، واحد يومين 3 ايام 4 ايام كاع. والمهم تلبسوا التقشيرات تاعكم وتغطاو. وبالنسبه للدراري الصغار حتى هما ديروا لهم هاد الوصفه. ويعني كي قلت لكم راه ناس ديال زمان راه هما معروفين بهذا الشيء ديال التقاليد اللي كيديروا ديال البصل ديال الاعشاب، يعني المهم شحال من حاجه مذكوره في القران، البصل مذكور في القران. يعني نتمنى من الله سبحانه وتعالى تجربوا هاد الوصفه، وانا الحمد لله درتها ولقيت عليها راحتي ولله الحمد. انا بغيت غير نوصلها لكم باش لا قدر الله شي يعني الله يشافي الجميع، عندكم شي حد في الدار مريض ولا شي حاجه والم ديال الظهر حتى هو راه زوينه ليه. المهم هي المداومه، يعني واحد يومين 3 ايام ولا 4 ايام على الاقل، يعني ماشي نهار وصافي تملي وتقولي لا صافي. وضروري تبدلوا البصله كل ليله، تبدلوا البصله لان صافي الاولى الا درتي الاولى صافي كتفقد داك الماده ودوك المهم الفوائد ديالها كتفقدهم صافي، يعني تعاودي تجددي تاني البصله وراها زوينه والطاقه للجسم، كتعطي الطاقه للجسم. واهم شي حاجه يا البنات انها مهمه نزلت البرد، راه قلت لكم والله العظيم وربي شاهد عليا كنجلس حتى الليل كنكح لواحد الدرجه، يعني ما المهم كاع جربت كلشي ولكن هذه لقيت عليها سميتو لقيت عليها واحد الفائده زوينه والتسهيله للدراري الصغار مع دابا في هذا وقت الخريف. يعني راكم عارفين وقت الخريف كي داير الجو كيتبدل، يعني تقريبا الفصول كاملين وبعض الفصول في النهار. يعني كي قلت لكم هذه راه بالنسبه للدراري الصغار انا عرفتكم ما غاديش يشربوا لكم البصل، اما حتى الماء ديالها راه زوين مع العسل كي قلت لكم زوين بزاف، وزوين البحه ديال الصوت، وزوين الكحه اللي كتخليك حتى الليل وكتبقاي كتكحي وصدرك تيضرك والرقبه ديالك اللي هو الحلاقم يعني تيوجعوك حتى هما من قوه داك الكحه. يعني جربوها ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، وكونوا على يقين انني راني جربتها والحمد لله. ما غاديش يمكن لي نعطي شي حاجه للناس انني ما جربتهاش، يعني حاجه بسيطه جدا، بصله موجوده، يعني التقاشر موجودين دابا راه كل واحد عنده تقاشر في الوقيته ديال البرد. الا ما كنتيش كاع كتستحملي التقاشر يمكن لك تدوري عليهم غاشي زيف عادي باش غير يشدوا لك هذيك البصله باش ما تطيح، وتغطاي في الليل وجربيها ونعسي لك مع راسك الغد ليه تاني في الليل عاوديها. ونتمنى يا ربي تعجبكم ان شاء الله هذه الوصفه، ونتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم الله يجيب لكم الشفاء كاملين ولعائلتكم، واللي عندكم شي حد مريض عطيوه هذه الوصفه يعني في سبيل الله. ومرحبا بكم دائما في الجديد مع السوسيه. وانا الحمد لله ما عمري غادي نعطيكم شي حاجه ما جربتهاش وربي شاهد عليا، وجربتها حتى العائله ديالي. وكي قلت لكم هي مزيانه بزاف للدراري الصغار بحكم ما تيقدوش يشربوا داك الماء ديال البصله وسميتو. يمكن لكم ديروا هذه الطريقه وينعسوا الوليدات مع دابا الجو تقلب، يعني الجو ديال الخريف. وسمحوا لي طولت عليكم في هذا الفيديو، المهم انا بغيت غير نعطيكم غير شي نصايح ودوك المعلومات اللي جربت انايا ولقيت عليهم راحتي ولله الحمد. وكما العاده ما تنساوش الصلاه والسلام على رسول الله. بسلام عليكم حتى الوصفه الجايه ان شاء الله.